في هذه الحلقة أستكمل رحلتي في جيشي وأغوص في فنون خويجو القديمة بدءا من المعمار ووصولا لفن الخط، فهي تمثل مدينة فاضلة للمبدعين يستنشق فيها نحات الخشب وصانع الحبر فنونهم. G'day guys, pretty nice view behind me, hey? So I'm here in Shenzhen City in Anhui province, and to be more precise, this is Jishi County. To be even more precise, behind me there is Longchuan village. Actually, this place can be considered the cradle of Hui culture. My name's Dui, welcome to Travelog. انبثقت ثقافة خويجو من حضارة نبعت في ذلك الإقليم القديم الذي ضم جيشي. كان مجتمعا أكد على أهمية الروابط العائلية، فكر الكونفوشيوسية والتجارة، وقد بقى بعض من هذه العناصر عبر العصور وما زالت حتى اليوم تظهر في العادات والمعمار في قرى مثل لونغشوان. المشي عبر لونغشوان يشبه حلما مرسوما بالألوان المائية يرجعني عبر الزمن. في الواقع هذا المكان الصغير الخادع المختبئ في الريف على بعد 12 كيلومترا في الشرق من وسط جيشي لا يقل عمره عن 1600 سنة. كانت عائلة خو أول من سكن لونغشوان، والكثير من المباني التي تم بناؤها في ذلك الوقت ما زالت موجودة حتى اليوم. وبالطبع فإن الجدران البيضاء التقليدية والبلاط الرمادي وتصميمات الديكور الفاخرة تحتاج لرعاية منظمة وصيانة دقيقة. ألقيت نظرة خاطفة داخل قاعة أسلاف عائلة خو التي بنيت من أجل استضافة لقاءات العشيرة ولإسداء الاحترام للأسلاف. وبعدها تركت عمال البناء ليقوموا بعملهم وذهبت لأستمتع بضفاف النهر. Hui architecture is probably one of China's most distinctive architectural styles, and it's most clearly represented in places like homes, ancestral halls, and memorial archways like this one. And this one has been restored, but the one over there is standing in all its original glory. Memorial archways, or paifang in Chinese, are often built to recognize someone's achievements, and usually the bigger their achievement, the larger the paifang will be, and the more elaborate the design. Now, this one here was built in honor of a guy called Hu Zongxian, and it was 450 years ago that it was erected. Now, this guy, he was famous because he was a high-ranking military officer who led forces and defeated pirates on China's eastern seaboard. He also lived in this village, and we're going to have a look at his place later. وفي نفس الوقت أمشي مع التيار، ويبدو أن هذه هي الطريقة التي يعيش بها أهل لونغشوان. يمر الوقت ببطء وتصبح الدقائق ساعات والأيام شهورا والسنين قرونا، وما زالت هذه المباني باقية. أحتار لبرهة في الطرقات الملتوية والجدران المكسوة بالطحالب وأستمتع بالعراقة. ومع وجود الجبال التي تكسوها الغيوم في الخلفية تصبح لونغشوان ملاذا مفعما بالسكينة، ونظرا لتعاقب الممالك المختلفة عليها باتت بمثابة خلية مصغرة من التاريخ الصيني. وعند حافة القرية أجد المكان الذي وعدتكم بزيارته، مجمعا سكنيا بني في القرن السادس عشر. ومن الداخل كأني وجدت جنة عدن بنباتاتها المتشابكة وأحواضها المتلألئة رغم تصميمها على شكل متاهة ضخمة.
Now this is another one of Longchuan's many iconic tourist attractions. It's Huzhongxian's former residence. Of course, after about 500 years, it's not everything it used to be. But if you start to wander around the labyrinth, you can feel the walls and doors and everything start to come alive. And maybe you can even imagine what this place might have been like in its heyday, in all its opulence and sophistication. إنه مطرب ومظلم ورطب في الداخل، مما يضيف مسحة من الغموض على هذا البيت العتيق. So when you look around, you'll notice that there are lots of things that are small but really interesting, like this one, which is not exactly small, but it is interesting. And what it was used for in its heyday was as a shield to protect people's privacy. And if you look much closer, you'll notice how intricate the carving is. Bet you can't find something like this in IKEA. ازدهرت تجارة خويجو في زمن مملكة مينغ، وهو الوقت الذي عاش فيه خو جونغشان، وجلبت الرخاء إلى هذا الإقليم، مما سمح للتجار والمسؤولين من أصحاب الرتب العالية بالاستمتاع بفن النحت التقليدي والنقش على الخشب. ومنذ ذلك الوقت ازدهرت ثقافة خويجو ووصلت إلى ذروتها في زمن مملكة تشينغ، وانتشرت من هنا عبر نهر يانسي. مبدأ رئيسي في معمار خويجو هو التوازن بين الهياكل التي يصنعها الإنسان والمحيط الطبيعي من حولها. إنه هذا الانسجام الذي تركني شاعرة بالرضا. وبعد هذه الاستراحة القصيرة أعود للاستكشاف مع سطوع الشمس. لاحقا أستمتع بأعمال أستاذ في نحت الخشب، وبينما أمشي عبر الوادي أكتشف أن الطبيعة قد اختارت أن تخلد شخصية صينية مرموقة على الحجر. في هذه الحلقة أستكمل رحلتي في جيشي وأغوص في فنون خويجو القديمة، بدءا من المعمار ووصولا لفن الخط، فهي تمثل مدينة فاضلة للمبدعين يستنشق فيها نحات الخشب وصانع الحبر فنونهم. بعد مشاهدة الأعمال المعمارية المرتبطة بثقافة خويجو دفعني الفضول لمعرفة كيفية صنعها. تشتهر ممارسة خويجو القديمة لنحت الصخور والطوب والخشب في كل أنحاء الصين، ومن بين الخامات الثلاثة يظهر النحت على الخشب حرفية أكبر، ولذلك أنا هنا في مصنع للنقش على الخشب في جيشي. يعود نحت الخشب في إقليم خويجو إلى عهد مملكة سونغ، عندما استخدم بشكل عملي في صناعة الأبواب والدرابزين. ومع مرور القرون وزيادة ثراء التجار في خويجو بدأوا يطلبون من الفنانين والحرفيين إنتاج تحف عالية الجودة. وبجانب وزنه الفني الكبير يحمل جدوى ثقافية عميقة،
فتحكي الأعمال الفنية قصصا وتصور أساطيرا وتجسد مبادئ الكونفوشيوسية كالإخلاص وطاعة الوالدين. وفي نهاية المطاف غلب الاهتمام بالمعايير الجمالية على الضرورة الوظيفية، وحاليا أصبحت جودة المنتج النهائي مذهلة. السيدوني هو أستاذ في نحت الخشب ويقوم بإدارة المصنع. لا أصدق عيني عندما أشاهد براعته ودقته المدهشة. Hui architecture is known for its simplicity and elegance, but if you look closer, you'll notice that there are lots of decorations and they're incredibly detailed, like this one, which used to have the purpose of protecting privacy for the inhabitants of the house by putting it on the windowsill. But these days, it's mainly just for decoration. And this one, I'm not sure what the story is about, but it looks like there are 50 kids having a party with a lion and dragon and lots of instruments. 你怎么想那个样子有什么样的？这个小孩的脸基本上都是这样。全部都有笑吗？كل طفل من الأطفال ال50 يحمل تعبيرا مختلفا، بينما يساوي حجم رأس كل منهم حجم أحد أظافره. إنه أمر لا يصدق، بلا مسودة أو مخطط أولي. 要多少时间做这个？这个要做好几个月的。好几个月。刀的话有很多种呀，从制胚到结束的话，应该要200把刀。200把刀？要200把刀。你像现在这一套的话，就有最起码要30把了。Oh wow! So these carvers use 200 different knives for a difficult masterpiece. And I suppose they're like painters' paintbrushes. Each one is different with a different shape and different function. Like this one, I think he said, was to scoop the wood from behind to give the artwork a 3D effect. And it looks like it's popping out at you because it is. Looks like a dentist equipment, but it's actually the scalpel that's used to scoop the wood. توجد على بعد 22 كيلومترا شرقا من وسط مدينة جيشي سلسلة جبلية تعرف بغموضها. جئت إلى هنا لمعرفة السبب في ذلك، ويبدو أن نفس الفكرة وردت الكثيرين غيري. So here we are in Zhangshan Valley. It's a beautiful morning for a grueling hike downwards. Now this is an icon of the area. It's called Bai Zhang Yuan. Bai means 100. Zhang is, I think it's a unit of measurement that's equivalent to about 3 meters, and Yuan means rock. So this is a one rock formation that's a sheer drop down. So if you look higher, higher, that is the top of the cliff. Mother Nature looks like it did have a bit of fun creating this place. Anyway, I think it's time for the hike. اتضح أن المشي لم يكن صعبا كما توقعت، بل كان هناك درج وقضبان للأمان. ليس لدي ما أشكو منه، إنه يوم مشمس مليء بالحركة والألوان. وأخطر جزء في الطريق هو عبور الجسور المعلقة.
يفخر هذا الوادي بوجود 43 نوعا نادرا من النباتات، بالإضافة للصخور التي يبلغ عمرها ملايين السنين، والمياه الصافية والمنظر الصخري الذي يأتي الزوار إلى هنا خاصة لرؤيته. This fertile region is known for producing many famous literati and artists, but who knew that Mother Nature was quite the sculptor herself? What do you reckon? Someone you know or a famous Chinese celebrity? لاحقا أشاهد طريقة عمل الحبر القديمة وأكتشف السر وراء القول بأن حبر خويجو هو الأفضل في العالم، وأحبر اسمي الصيني في درس للخط. في هذه الحلقة أستكمل رحلتي في جيشي وأغوص في فنون خويجو القديمة بدءا من المعمار ووصولا لفن الخط، فهي تمثل مدينة فاضلة للمبدعين يستنشق فيها نحات الخشب وصانع الحبر فنونهم. اليوم هنا في جيشي سأتعرف على إحدى خصائص ثقافة خويجو الهامة جدا. لا، هذا ليس طقسا لعبادة النار، إنها طريقة صناعة الحبر القديمة، وهي تبدأ بجمع سواد الدخان الذي يتم خلطه بالصمغ العضوي ومكونات أخرى سرية. يعتبر حبر خويجو الأفضل في العالم، إنه واحد من كنوز الدراسة الأربعة، وهي الفرشاة، الورق، حجر الحبر والحبر، وهي الأدوات الأربعة التي لم يكن للباحثين الصينيين القدماء غنى عنها، وتشتهر مقاطعة آنهوي بإنتاج تلك الكنوز الأربعة. نحن في مصنع عيون للحبر، والذي بدأ إنتاجه في عام 1782. إنه أقدم وأشهر مصنع خويجو للحبر، ورغم ضعف الطلب على الحبر ما زال يعتبر واحدا من منتجي قضبان الحبر الرئيسيين في البلاد. بعد أن يتم ضغط الخليط وتشكيله، في أغلب الأحيان يأخذ شكل مستطيل طويل يتم تجذيبه ويترك ليجف في الهواء لعدة شهور. وعندما يجف يصبح جاهزا للتزيين. أصبح إنتاج قضبان الحبر فناً في عهد مملكة شين، فكانت تأخذ أشكالاً مختلفة وتزين بالصور والقصائد، وبات اقتناء بعضها مرغوباً جداً ويستحق أكثر من وزنها ذهباً. السيد وانغ هو أستاذ في صناعة حبر خويجو،
وقد ورث هذه المهارة عن أسلافه، وقد تم اعتبار هذه الحرفة إرثا ثقافيا معنويا بشكل رسمي. 好木很贵，实际上呢还是原材料问题。那么可能比方说中国传统的这种名贵中药材，它的加入，它会防止这种木的发霉啊，那么麝香，还有熊胆，增高亮度，增高它的墨色，包括它着色的对质之类的。那么比方说要添加一些金箔啊，这些犀牛角，这些古代这些东西，这种名贵中药加起以后呢，那它的整个价格又上来了。 Chinese Culture Lesson with Joy 101. Now, if I remember everything that Mr. Wong taught me just then, there are 4 ways of telling what makes a good ink stick. Firstly, it must be lightweight, meaning that it's made of good materials, and the particles of carbon that make up this ink stick were really small. And secondly, it sounds like it's really dense, so there's no air inside, meaning that it won't crack in the future. Now, thirdly, if you mix it with just a little bit of water, the ink will come out straight away, meaning the artist will save a lot of time when the inspiration hits. And lastly, look at this ink stick. It's nice and shiny, like polished jade. Now, I came here not even knowing that ink came in the form of solids, and now I can be an international ink stick quality judge. All right. وفي الظهيرة أذهب إلى وسط ديشي، وبعد الدردشة مع بعض الراقصات أتمشى في الشوارع، ويقع نظري على شيء ذكرني بأيام المدرسة الابتدائية. لم أركز أو أتصرف بشكل جيد هكذا، ولم تكن لدي الموهبة، ولكني التزمت وقتها بحضور درس أسبوعي في الخط. وكان لدي مدرس رائع أيضا. مع الاعتماد المتزايد على استخدام الكمبيوتر بدأ يتراجع فن الخط الصيني، ولذلك فإن رؤية فصل كامل من الأطفال يستخدمون الفرشاة والحبرة هي مفاجأة مؤثرة بالنسبة لي. I was strolling around on the back streets of GC County, and I noticed an open classroom with all these little kids inside, and they're all doing Chinese calligraphy. It reminds me a little bit about when I was a dorky little kid and I really liked lettering, so I did extracurricular calligraphy classes, but of course it was in English. And this is just something completely different altogether. This little sweaty munchkin, just look at what he's doing, it's incredible. I reckon I should give this a go. Guanghai. Oh my gosh. Looks like it's all about the way you move the brush and the pressure and angle. I have no idea what that means. النظر إلى البحر والاستماع إلى الأمواج، هذا هو المعنى الحرفي لهذه الجملة.
وهي تشير للإحساس بالسكينة والحفاظ على التواضع حتى بعد تحقيق نجاح ملحوظ. السيد وانغ جعل الأمر يبدو سهلا للغاية، فقد استغرق 3 دقائق فقط من البداية حتى النهاية. So nice. All right, my turn. This maestro is showing me how to write my Chinese name. Don't think I can do this. See, I think he's being very nice. قد لا يبدو سيئا جدا لغير المتمرسين، ولكني أعرف أن الأستاذ يعتقد إنه مجرد تلطيخ بالحبر. Oh God, that is awful. My hand's too tired. What do you guys think, hey? 你觉得哪一个是我写的？这2个。I can tell straight away which one. Obviously. 写到怎么样啊？写得好哎。They're being very generous with the comments, obviously. 写得好吗？好。That's a lie right there. All right. I guess I've got a souvenir for myself. Chinese calligraphy is actually, you know, it's worth a lot, but I guess it takes time and practice. And this one might have to pay someone to actually take it away from me. Well, this is it from GC County. We've just spent an amazing 7 days here, and we've barely just opened the lid to a wealth of Hui culture and history. Next destination, the neighbouring county of Jingda. Join me on Travelogue. I'm Joy.